أهلا بحضراتكم. في مصطلح مشهور جدا جدا اسمه لعنة الفراعنة. المصطلح ده ليه حكاية عجيبة أوي. الحكاية دي هنحكيها النهاردة وإحنا بنتكلم عن مصطلح جديد سكه الأستاذ الكاتب الساخر الأردني الأستاذ وليد معبرة، وهو جرى مجرى لعنة الفراعنة وسماه لعنة الأراضي. ايه الشبه، اوجه الشبه بين المصطلحين، وليه اصلا المصطلحين اتعملوا، وهل يا ترى جابوا نتيجة ولا ما جابوش، وازاي يستخدموا؟ ده اللي احنا هنتكلم فيه النهاردة مع بعض في حلقة برنامجكم قاتل البحر الميت، الحلقة الجديدة. اللي بيشوفنا اول مرة يا ريت سبسكرايب للقناة وتفعيل جرس التنبيهات عشان يشوفنا الايام اللي جاية، واللي معانا على القناة يا ريت لايك وكومنت وشير في آخر الحلقة، بحيث إنه نعرف يا ترى الكلام ده كان مقبول لدى حضراتكم، ويا ترى كمان رأيكم إيه في الموضوع ده. مهم جدا بحيث نبقى فيه نوع من النقاش العلمي بيننا وبين حضراتكم. يلا بينا عشان إحنا كده أخرنا بسرعة. يلا بينا. أهلا وسهلا بكم أعزائنا المشاهدين ضمن شهر رمضان المبارك الذي يجمعنا بدفئه وبركته فيضفي علينا راحة النفس وسمو الروح. أحببنا أن نضيف لمسات ثقافية أدبية ساخرة من واقعنا الاجتماعي، وقد اخترنا لكم مجموعة من موضوعات الكاتب الساخر وليد معابرة الملقب بقاتل البحر الميت. تلك الموضوعات نشرها الكاتب ضمن صفحات كتابه الموسوم بأمة تنسحب من التاريخ، 30 حلقة في 30 يوما. كل يوم نأتيكم بموضوع جديد وقصة شيقة تنقلكم إلى عالم مضحك مبكٍ في الوقت ذاته. تلك الحلقات يقدمها لحضراتكم الإعلامي مهاب البارودي على قناته KZH ضمن حلقات قاتل البحر الميت. لعنة الأرادنة. يقول وليد معبر: لقد أوضح الباحثون المصريون سابقا أن الأسطورة التي تسمى بلعنة الفراعنة تعد مصطلحا ابتكره بعض الكتاب والصحفيين حين قام مكتشف مقبرة توت عنخ آمون المدعو هيوارد كارتر بحجب التفصيلات والصور الخاصة باكتشاف المقبرة ليحتكر تلك المعلومات فيخص بها هيئة الإذاعة البريطانية BBC آنذاك، بعد أن أثبت عدم صحة ما يسمى بلعنة الفراعنة حين نزع القناع عن مومياء توت عنخ آمون، لافتا نظر الآخرين أن تلك اللعنة لا تتجسد إلا مهم أوي. هو دلوقتي قال لك مفيش لعنة، طيب أمال الناس اللي كنا بنشوفها بتموت والناس اللي بنشوفها بيحصل لها مشاكل إيه السبب بقى؟ اسمع يا سيدي: لافتا نظر الآخرين أن تلك اللعنة لا تتجسد إلا في وجود بعض أنواع من البكتيريا المدمرة التي يستنشق هواءها لصوص المقابر الذين تسول لهم أنفسهم الدخول إليها والتعدي على سرقة التماثيل الأثرية والكنوز المدفونة بها منذ آلاف السنين، وأن ما يتعرض إليه اللصوص عند اقتحامهم تلك المقابر لا يعود إلا إلى عامل الزمن وتكاثر الجراثيم المتواجدة داخل تلك الكهوف فقط، فضلا عن أن ليس هناك ما يشير إلى عمليات سحر سابقة أو إجراءات وضع الرصد الذي أصبح شبحا يلاحق البشر ويلغي عقولهم ويعدل مسار عقيدتهم. حلو أوي.
يعني القصة كلها في انه القبور دي مقفولة منذ آلاف السنين، في بكتيريا، البكتيريا تكاثرت أصبحت جراثيم، والجراثيم تكاثرت، وبعدين هوبا بقى عندنا مشكلة إنه في جرثومة هنا، بكتيريا هنا، بيخش الواحد من دول من سراق المقابر أو حتى من الأثريين اللي بيحفروا الكلام ده، هوبا يصاب بقى بإيه؟ ببعض الأمراض تتفسر عند العامة وعند مروجي إشاعة لعنة الفراعنة إن دي اسمها إيه؟ لعنة الفراعنة. حلوة أوي. إيه علاقة ده بلعنة الأراضي يا عم وليد؟ اسمع يا سيدي. بيقول بما أن الكتاب والصحفيين كانوا يمتلكون الحق في ابتكار بعض المسميات وغرسها في نفوس الآخرين لحماية آثار بلدهم وكنوزه، فلا بد أن يكون لي جزءا يسيرا من تلك الصلاحيات والحقوق الممنوحة لهم مجازا، حتى وإن كان ذلك على شكل حلم يقظة أو أمنية أتأمل تحقيقها لغرس مفهوم حديث يشير إلى أن هناك اسما جديدا ينوه عنه بلعنة الأراضين. حلوة أوي. يعني حضرتك غيرة بقى من المصريين يا حاج وليد، غيران من المصريين، هم قالوا لعنة الفراعنة يبقى أنت كمان تقول لعنة الأراضي. لا مش كده حضرتك. القصة إن الأستاذ وليد بيتكلم عن سك مصطلح يحمي كنوز ومقدرات الأردن. فزي ما المصريين كان عندهم الحق في أنهم يسكوا هذا المصطلح اللي يعمل عملية حماية، حتى وإن كان حماية وهمية، لأنه فرضنا أن أنا مثلا لص مقابر وما شاء الله يعني مثقف وبتاع، وكتير من اللصوص بتوع المقابر دول بيبقوا مثقفين، ففهمت ان القصه بتاعت لعنة الفراعنه دي ايه؟ اي دجل وخلاص، ما انا هروح اسرق. تمام. لكن الاستاذ وليد بيقصد ايه؟ بيقصد انه والله زي ما المصريين من حقهم يعملوا المصطلح ده عشان يحموا مقدرات بلادهم وثروات بلادهم وكنوز بلادهم، فاحنا من حقنا كشعب اردني ان احنا كمان نعمل الكلام ده ونحمي مقدرات بلدنا. فراح سك مصطلح لعنة الأراضي. حلو قوي. اشرح يا حاج وليد ايه برضه فكرتك عن المصطلح، عاوزين نفهم. قام قال لك ان المتصفح لتاريخ الامم والشعوب السابقه سيجد نفسه امام اقوام يعرفون ان لصوص المقابر جزء من اي مجتمع. تمام. لذلك فقد استخدمت معظم الامم طرقا عده في حمايه اثارهم وكنوزهم. حلو قوي. زي مين؟ قال لك والله كان العثمانيون يضعون القنابل والألغام على أبواب المغارات المكنوزة. تمام قوي. بيحطوا ألغام ومتفجرات، أي حد يخش على الكنوز بتاعتهم يطير في الهواء ويتفرتك حتت. ممتاز جدا، ده العثمانيين كانوا بيعملوا كده. طيب ومين كمان؟ قال لك الرومانيون يحقنون الكهوف بمواد كيميائية قاتلة. الله، بيحقنوا الكهوف بمواد كيميائية قاتلة عشان لو حد دخل الكهوف بتاعتهم اللي فيها كنوز يموت. قال لك أيوة الرومانيين كانوا بيعملوا كده. فضلا عن أن اليهود مالهم ولاد الذين، قال لك كانوا يتعاملون بالسحر ظنا أنه سيصبح رصدا يحمي ممتلكاتهم وكنوزهم. حلوة أوي. وظل الأمر في تطور مضطرد إلى أن اكتسح ذلك المفهوم ثقافات الأمم المعاصرة وحكوماتها، حتى قامت بعض الحكومات على محاربة الفساد وعزل الفاسدين والمفسدين، وقامت أخرى على تنشئة وتربية البشر تربية صالحة وزرع الانتماء إلى الوطن. إذن الموضوع زمان كانوا بيعتمدوا على الماديات، بمعنى أو الأمور المادية، بمعنى والله إما إنه يسك مصطلح إنه والله في حاجة اسمها لعنة الفراعنة فخلاص تمشي مع الناس زي المصريين، أو إنه يحط متفجرات فيمنع اللصوص من دخول الكهوف المكنوزة زي العثمانيين، أو إنه يعمل يحقن المغارات دي بالمواد الكيميائية القاتلة زي الرومانيين كده فيحمي برضه كنوزه، أو إنه يعمل حاجة تانية خالص وهي
سحر بقى ودجل وشعوذة وكتب قديمة سيئة زي اليهود كده، فيعمل رصد وبتاع، ظنا طبعا ان السحر بيحميه والكلام ده. تمام، ده الكلام ده في العصور الغابرة. في العصور الحديثة بقى، او في العصر الحديث بقى، ايه اللي حصل في العصر الحديث؟ الناس انقسموا القسمين. قسم آمن بالعقاب، انه لابد انك تعاقب المفسد او الفاسد وتعزله، وهنا انت بتأمن على البلد. وقسم تاني آمن بالتربية، قال لك والله احنا لو ربنا الشعب تربية جيدة وصار عنده انتماء، فاحنا بنحمي البلد. حلو قوي، تمام. ايه اللي هنعمله برضه في الأردن يا عم وليد؟ قول لي. اسمع يا سيدي، قال لك فحصلت جميعها، يعني الاثنين بقى اللي هم سواء بتوع التربية أو بتوع العقاب، في النهاية حصلوا على ما يرنو إليه في الحفاظ على ممتلكات الدول وحقوق الشعوب، إلا الأردنيين. يا إلهي، ليه يا عم وليد؟ أما قال لك لا زالوا يبحثون عن بقرة بني إسرائيل ليذبحوها من أجل أن تنطق وتشير إلى اللصوص المخضرمين الذين نبشوا الدفائن المركزية وساهموا في سحق ووأد الشعوب وتوزيع ممتلكات الدولة وتقاسمها وإفلاس خزائن الأموال العامة. أوبا، ده كده الموضوع كبر خالص. زيادة إلى ذلك، وفي زيادة كمان زيادة إلى ذلك تحقيق الإصلاح المرتبط بتوريث السلطة، متناسين أن جواز السفر الأحمر اللي هو الدبلوماسي حضرتك هو الجواز الذي يؤهل بعض المسؤولين للركوب في قطار الفساد وتحقيق المفهوم الخاص بلصوص المقابر الذين سرقوا تواريخ الأمم وكنوزها. إذا الفيزا بتاعتك عشان تخش نادي اللصوص والمفسدين هو انك تبقى مسؤول. حلو قوي، ماشي، تمام، زي الفل. ولكن بطريقة حديثة لا تحتوي أي جهد عملي وليس لها أي قانون رادع يحمي المجتمع. فالقانون السائد في تحصيل المكاسب الخاصة وتحقيق الثروات هو أن تكون مسؤولا وذا نفوذ سياسي أو اجتماعي يؤهلك للوصول والتمركز حول مفهوم الأنانية المتجسد في المثل الشعبي القائل 100 عين تدمع ولا عين أمي تدمع. الحقيقة التي لا تخفي نفسها هي أن لصوص المقابر لا يمارسون مهنتهم في سرقة التاريخ والكنوز إلا خلسة في ظلام الليل، مبتعدين عن أنظار الناس وعن أنظار علماء الآثار والأنثروبيولوجي، حيث إنهم لا يلجؤون إلى تلك المتاعب إلا بعد ضيق حال أو من قلة ذات اليد، يعني لصوص على قدهم يعني. لذلك فإنهم متحدون على رأي واحد، يتعبون ويعرقون ثم يتقاسمون ما يحصلونه بشكل متساو أو بشكل مرض لجميع الأطراف. من غير ذلك، معلش يا حاج وليد بعد إذنك نقف هنا شوية. متساوي، أعتقد أنه حضرتك الكلام ده محتاج تحقق، لأنه ما ينفعش يبقى متساوي. هو ممكن مرضي لجميع الأطراف، معاك فيها. ليه؟ في حلقة هنا هحطها لكم فوق في اللينكات وحطها لحضرتك، بتتكلم عن كيفية إنشاء إمبراطورية الفساد. بس ده علم دلوقتي وفهم، والفساد ده فهم حضرتك. الأب كان بيوعظ ابنه أو بينصح ابنه قبل ما يموت. أب فاسد كان بينصح ابنه قبل ما يموت، قال له اوعى تفكر أبدا إنك تقسم كعكة الفساد بالتساوي وإلا هتموت، لأن الفسد عندهم مناصب، فكل واحد حسب يعني كل برغوت زي ما بيقولوا عندنا في مصر كده، كل برغوت على قد دمه. المهم جملة بشكل مرضي لجميع الأطراف دي معاك فيها 100 صح جدا. من غير أن يتعدى أحدهم على حق أخيه، فعلا هو عندهم تأخي غير عادي، بعكس لصوص الحكومات التي تتشابه سرقاتهم إلى حد كبير مع الأعداد الأولية في الرياضيات، حيث الأعداد التي لا تقبل القسمة إلا على نفسها أو على واحد. أعتقد الكلام ده في نظر يا أخ وليد. إن التطور الطبيعي لعالم السرقة والاحترافية التي يمارسها لصوص النهار في سرقة نضال الناس الأبرياء الطيبين والاستحواذ على الأموال العامة وبيع المقدرات الوطنية لم تعد تحتاج إلى معدات صناعية صعبة الاستخدام كما يفعل لصوص المقابر ليلا، بل أصبحت تمارس بالاستعانة بأدوات النصب الجديدة المتمثلة بإقامة مأدبة غداء أولية لإنشاء علاقة
ما اعتقدش انه مأدبة غداء، ممكن مأدبة عشاء، لانه برضه نفس اللص المفسد ده وهو بينصح ابنه قال له خلوهم يسهروا لغاية الفجر، عشان كل ما يسهروا ويسيبوا بقى الصلاة والكلام ده وبعدين يشربوا خمرة كتير، والقصة دي بيبقى سهل ان هم يفسدوا بشكل يعني على مزاج يعني. فاعتقد ان الغداء لا، ممكن العشاء، بس عادي يجوز. الدنيا بتختلف، يجوز اللي كان بينصح ده كان مصري ماشي. بيقول بل أصبحت تمارس بالاستعانة بأدوات النصب الجديدة المتمثلة بإقامة مأدبة غداء أولية لإنشاء علاقة، ثم تأمين دفتر عائلة لتوثيق صلة القرابة للحصول على تركة وزارية أو منصب وراثي يؤهل مستخدمه الانضمام إلى قائمة المحتالين على الوطن. طبعا أصل دي عائلات بيبقوا مغلقين على بعض حضرتك، ما ينفعش حد يخش جواهم مش منهم. ده احنا عندنا في مصر عشان تروح مثلا تقدم في الجيش، لو انت شاب عادي مصري كده طيب من الشعب الطيب ده الكادر رايح تقدم في الجيش، بيبحثوا لغاية 7 جد، ولو انت يعني في هفوة كده ان انت ما انتش تبعهم فانت تبقى عليهم على طول رغم انك مش شعب عادي يعني. الى جانب نقطة مهمة، عندنا وزير خارج قال لك والله ابن الحارس، حارس العقار يعني ابن البواب يعني، حتى لو جاب اعلى التقديرات، جاب امتياز مع مرتبة الشرف وخد شهادة كبيرة بقى زي ما احنا بنقول عندنا في مصر، لا ما يحقروش ان هو يبقى وكيل نيابة. ليه؟ قال لك والله يعني هتبقى مشاكل طبقية وبتاع، عادي يعني. فكلام حضرتك صح. لا شك أن جميع المحتلين والنصابين الذين يجلسون على كراسي المسؤولية لا يتنازلون عن مقاماتهم العليا، ولا يقبلون بأي حال من الأحوال أن يطلق عليهم لقب اليد السفلى، فهم يتقنون فن السرقة ويعرفون أصولها جيدا، لذلك تجدهم لا يمدون أيديهم إلى أخذ الدنانير نقدا. طبعا في امال حسابات سويسرا تروح فين يا استاذ وليد؟ حسابات سويسرا تروح فين حضرتك؟ وبنوك بنما وغيرها تروح فين حضرتك؟ ما ينفعش الكلام ده. ولكنهم يمارسون السرقة التي يكون ظاهرها مصلحة الوطن ويكون باطنها نهبا وسلبا وخرابا ضمن إجراءات قانونية شكلية. لابد. احنا عندنا حكام بيشتروا سلاح رغم ان شعوب مش لاقيين ياكلوا، عشان طبعا ليهم عمولة. وعندنا حكام بيصدروا الغاز لإسرائيل خام ويستوردوه منها بعد تكريره، رغم ان عندهم مصانع للتكرير. عادي يا استاذ وليد. امال يكسبوا ازاي؟ او انت حضرتك متصور ان رئيس الجمهورية او الملك او الوزير او اي حد من الطبقة دي بيعتمد مثلا اللي هو الراتب بتاعه اللي بيخش له من خزانة الدولة بس؟ ده يشحت. راتب ايه؟ يعني مثلا لما رئيس الجمهورية عندنا في مصر ياخد مثلا راتب 100,000 جنيه مثلا، 100,000 مثلا، ال 100,000 دول يعملوا له ايه؟ يعني 100,000 دول فكة، دول فكة، دول ممكن ياخدهم مثلا يعني مثلا وكيل وزارة ويبقوا قليلين برضه، ياخدهم مدير إدارة ويبقوا قليلين برضه. انما 1,000,000 جنيه مثلا يا راجل برضه قليلين. شوف حضرتك كل ما حددت الراتب بتقل البركه منه، ده قانون في علم السرقه. اذا انت حددت الراتب قلت البركه، فانت المفروض تسيب الموضوع كده فضفاض عشان الدنيا تبقى حلوه، وما ينفعش نبص لحاجه بعض يا اخي. يعني بتبص لهم ليه يا عم وليد؟ ما علينا، ارزاق بقى كل واحد بقى ورزقه. ما هو الحرام برضه رزق، انت مفكرين؟ بيقول ولكنهم يمارسون السرقة التي يكون ظاهرها مصلحة الوطن ويكون باطنها نهبا وسلبا وخرابا ضمن إجراءات قانونية شكلية. أخيرا، لكي نتمكن من محاربة اللصوص والقضاء عليهم فلا بد لنا من استبعاد بعض البشر واستئجار كلاب الحراسة التي تنماز بالوفاء المطلق لحفظ خزائن الدولة والحفاظ على الأموال العامة.
حتى لو اضطررنا إلى اتباع الأمم السابقة في منهجهم بوضع الألغام وحقن خزائن الدولة بالميكروبات السامة، أو اللجوء إلى إنشاد رصد قاتل لكشف سوءات اللصوص لنتمكن من حماية الوطن من شكليات القانون واستغلال ثغراته من أجل السلب والنهب، فنحقق سبيلا جديدا من سبل الإصلاح الحقيقي وكشف الفاسدين ومحاسبتهم والخلاص منهم أبد الدهر. وبالتالي نكون قد أضفنا إلى الأنثروبيولوجي وعلم الاجتماع إضافة علمية جديدة تحذر لصوص الخزائن وسرسرية البلد من غضب الشرفاء ولعنة الأراذل. بص يا أستاذ وليد، والله هو اقتراح رائع، بس هو في حتة معلش سامحني لازم نضيفها هنا، وهي إنه حضرتك أنت بتتكلم إنه القانون، قانون إيه؟ أستاذ وليد، الفقيه الدستوري المصري رحمة الله عليه، أعظم فقيه دستوري أنجبته هذه الأمة في 200 سنة الأخيرة، كتب بعد رحلة طويلة من البحث في آخر عمره، رحلة طويلة من البحث في مسألة القانون والدستور في آخر عمره، كتب يقول، وأنا أروي ما قاله بمعناه وإن كنت أحب أن أقوله بنصه، بيقول إيه؟ بيقول إن القانون لا يكون إلا بين قوتين متكافئتين في القوة أو الضعف، فحيثما كانت القوة كان القانون. بمعنى إذا أنت معك قوة السلاح وقوة الدبابة، فأنت اللي بتقوله، الكلمة اللي بتقولها هي القانون، الكلمة اللي بتقولها هي القانون. إذا أنت مش معاك القوة الكافية وقعدت تقول القانون القانون القانون، محدش عبرك. أكبر دليل على كده قانون كل العرب حافظين رقم. أنا شخصيا كنت حافظ رقم وأنا صغير، ما أعرفش هو ماهيته إيه، يعني وأنا صغير كده كنت أسمع قانون قرار مجلس الأمن 242 242 ده بيتكلم عن إيه أنا ما أعرفش. طبعا ساعتها كنت لسه عندي 10 سنين تقريبا أو حاجة زي كده، طفل، فأسمع 242 وقرارات الأمم المتحدة ومش عارف إيه، وبعدين تلاقي الفلسطينيين عمالين يتقتلوا والعرب عمالين ينتهكوا ليل ونهار. ايه يا جماعه، ما هو في قانون. القانون ده لا مؤاخذه يعني عندنا في مصر كده، بنقول له قانون يقولوا عند امك، او يعني بالشكل الجميل دلوقتي كده او اللذيذ يقول له ايه، قانون يقولوا عند امه يا ادهم، عند امه يا ادهم. خدت بال حضرتك يا استاذنا؟ فمساله القانون، لا قانون ايه، القانون كما يقولون ايضا في قلب القانون، القانون لا يحمي المغفلين. فكمية الثغرات اللي بيعملها ترزجية القانون، كمية التهميش للقانون، عزل القانون عن الحياة، ده كله بسبب قوة السلاح. إذا وجدت قوة سلاح يا أستاذنا، إذا وجدت قوة سلاح يا أيها المشاهد العزيز، عندئذ بيتم القانون. يعني زي ما قال سيدنا عثمان بن عفان، إن الله لا يزع بالسلطان ما لا يزع بالقرآن. قرآن اللي هو أصلا محل، اللي هو علامة إيمان الإنسان، علامة إيمانك كمسلم. ممكن ما يبقاش وازع قوي عشان يمنعك من المخالفة ومن المعصية، وخوفك من السلطان يمنعك من المخالفة والمعصية، ولذلك القصة المشهورة اللي بتاعت قصة بائعة اللبن، وإن كانت لا تصح، يعني قالت لها إن عمر لا يرانا. عمر عمل قانون عام إنه والله يا جماعة لو سمحتوا حدش يحط مية على اللبن، غشوش اللبن. فقالت لها حط مية على اللبن. مية ليه؟ ده عمر قال. قالت طب عمر ما بيشوفناش. فالبنت ردت قالت إيه؟ إذا كان عمر لا يرانا فرب عمر يرانا. بدون هذا الوازع الديني الداخلي مستحيل ان احنا نعرف نعمل حماية لثرواتنا ومقدراتنا. وبرضو قصة لعنة الأراذنة أو مصطلح لعنة الأراذنة
أعتقد أنه مصطلح جميل، أعتقد أن سكه قد يفيد، ولكن أعتقد أنه لو عمم في مساجد البلد، وقد يقول أحد المشاهدين الآن أن أنا راجل بداروش يعني وأنا بقول الكلام ده، بس أنا بقول كلام أنا عارف أنا بقول إيه، أنه يعمم على مساجد البلد دعاء للعن الفاسدين والمفسدين في الوزارات. أما أنا لما أعرف أن أنا هتلعن في كل صلاة قد يحرك هذا شيئا في قلبي، قد يحرك هذا شيئا في قلبي. وما نسماش بقى لعنة الأراضين بس، لا، ده احنا ممكن نسميها لعنة المصريين ولعنة ونعمم الموضوع على مستوى العالم، عالم الإسلام أقصد يعني. لأن دعاء المظلوم ليس بينه وبين الله حجاب، ده المظلوم لو كافر ودعا عليك دعاء ما بيحجابش، بيستجاب. ولعل الله عز وجل حينما ندعو على هؤلاء الظالمين ينجينا، لأن أنت لما تشوف ظالم ولا تأخذ على يديه مشكلة، قد تحمل ظلم. انتهت حلقة النهاردة، أتمنى تكونوا استمتعتم بهذه الحلقة، كما أتمنى على حضراتكم اللايك والكومنت والشير والسبسكرايب للقناة وتفعيل جرس التنبيهات عشان أقابلكم الحلقة اللي جاية. كان معكم وهاب البارودي من القاهرة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.